اهلا وسهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير، وكنتمنى هاد la vidéo ديالي يلقاكم في احسن الظروف. مهم هاد الفيديو هذا كتلخيص الفيديو ديال البارح او امس اللي نزلت. Produit واعر، منتوج واعر الا بغيتي تهناي من مرة ديال غسيل الزرابي او les tapis ديالك، او مثلا الدوش ديالك، تنقي الدوش ديالك. مهم هذه آلة électrique، يعني ما كتحتاج حتى شي مجهود، كتشارجا فقط، ما فيهاش ال prise، ما فيهاش الحجر، غزاله بزاف، كنصحك بها. مهم هذا بالنسبة للفيديو ديال البارح، انا درت لكم التلخيص حيت كاين اللي تيبغي يعني داكشي قصير وكاين اللي كيبغي يشوف الفيديو طويل. هذه نقطة. والنقطة الثانية هي أنني غنطرحوا عليا أفكار جديدة بالنسبة للقناة ديالي. غنبقى ننزل لكم فيديوهات طوال وكذلك فيديوهات قصار، ماشي في الشورت، لا هذيك جهة أخرى، لا في الفيديوهات غنبقى ننزل لكم هكا دقيقة جوج دقائق، وكاين الفيديوهات الطوال غيكونوا وعاد الشورت، يعني ثلاثة الحاجات، حيت كاين اللي تيبغي جهة الفيديوهات يشوف الفيديوهات قصار، وعاوتاني الشورت حتى هما تيكونوا قصار والفيديوهات طويلة. مهم هذه نقطة. والنقطة الثانية والمفاجاه، مرة غنزل لكم بحال هكا ومرة غندير لكم واحد المفاجاة، هي العودة الى القصص. عشقي القصص، الروح ديالي القصص، تعجبني نبقى نعاود نعاود القصص الواقعية. انا اصلا تعجبني نتصنت للقصص، مهما تعجبني نتصنت للقصص تعجبني نعاودهم. تعجبوني القصص المتنوعة اللي فيهم هكا وهكا وهكا، تنبقى نتصنت وكنبقى نمشي مع القصة. ايوا غنعود لكم من جديد مع قصص هاجر ان شاء الله بحول الله. Bye bye، سلامه.